البنات الغزالات، صباح الخير، صباح النور عليكم. فيديو جديد، vlog جديد، يوم جديد، صباح النور. أذن الظهر دابا، الحمد لله، يعني الحمد لله. دعواتكم معايا البنات، والله العظيم يعني 3 ايام و4 ايام ما صورتش، كنت مريضه. دعواتكم معايا بالشفاء العاجل، لان ربي لوحده اللي كيعلم انا كيفاش كنعدي هاد الايام. الحمد لله، الحمد لله. وبهاد التصوير والله العظيم الا كنصور معكم البنات غير كنتونس، لان ربي هو لوحده اللي عارف شنو في الداخل ديالي. دعوه الغريب ودعوة الأربعين مقبولة. دعيو معايا اللي يشوف هاد الفيديو، دعيو معايا بفك الكرب، الله يفك كربي ويشفيني يا رب العالمين. المهم البنات، معانا هنايا غندير واحد الطاجين كيف تيقولوا ديال الخضار، طاجين الخضار، طاجين بايروكس كيدخل الفران او الصينية اللي عندك. المهم انا عندي هنايا شوية البطاطا، شوية القريعه كيف تيقولوا، ها هي قريعه الخضاريه او الكوسه المصرية، طيطه هي قطعتها. وعندي شوية هاد اللوبيا، واخا ما كنحملش هاد اللوبيا وما كنعزيزاش عليا ناكلها في المرقه، وانما اضطريت نديرها لان لقيت الجلبانه سالات، خيزو ساله، خيزو غالية البنات عندنا هنا في مصر. تمام، عندي شوية مطيشه مقطعه طرافي، عندي بصيله مقطعه طرافي، وتحت منها شوية الثومه، ها هي صافي. البنات هنايا غادي ناخذ شوية العطريه، شوية الخرقوم، خرقوم بلديه، شوية القرفه، لان هاد الطاجين هذا غيدار عليه الدجاج، سكينجبير، شوية الكمون، الكمون كيكون موالم مع الدجاج بزاف، ونص معلقه ديال الابزار، وما نساوش الملح. الملح ما تكثروش طبعا. هنايا البنات انا غادا نطيب بالزيت العود. هاد الايام وليت كنطيب غير بالزيت العود، واخا زيت العود الله اعلم منين جاي، منين غادي، فين غادي، الله اعلم، وانما هادشي اللي كاين. درت واحد 3 اوراق لورا، اوراق سيدنا موسى. صافي البنات، غتخلطي هادشي كلشي بيدك. هانتي غخلطي، سمي الله وخلطي، هانتي كتجي فنه فنه فنه. بسم الله. صافي كتقاديها بحال هكذا. انا هنايا عندي الفراخ ديالتي او الدجاج ديالي، حاطه فيه نفس العطريه اللي انا حطيتها، نفس العطريه. الدجاجة قطعتها على جوج، غسلتها مزيان مغسوله، ما نساوش اختي الكبيده والقنيصه. صافي، نحط شوية التوابل، ما نساوهاش هي. كيف شفتوا البنات، غسلت هذاك البانيو اللي فيه العطريه، زدتو فيه الماء. اللهم صل وسلم وبارك على محمد. صافي كنبقى عندي شوية تاع نص ليمونه او حامضه تعصر تاع الدجاج، لما نعصرها فوق منه. بنات جربوا هاد القضية ديال الليمون او عصروا الليمون على الدجاج وهو كيطيب، تيعطي واحد اللذة زوينة. صافي البنات، غنزيد شوية زيت العود فوق الدجاج، بيد ما زدتو راه مزيان، زيت العود زوين. صافي البنات، هادشي اللي كاين. ما غاداش ندير المرقه بزاف، لان الخضرة والدجاج غيطلقوا المرقه ديالتهم. تمام، صافي غنجيبو ال foil او الالومنيوم، نغطيو به الصينية ديالتنا وندخلوها للفران، وتنقصوا من الفران، يعني ديروا على 150 درجه. صافي، وتخليوها طيب براحتها. ساعة ما طيب كتحيدوا هاد الورق الالومنيوم. صافي، تحيدوا الورق الالومنيوم. صافي، كتعطيو الدجاج غير واحد التبخيره، تحميره، عفوا تحميره، يعني يتحمر. سدي عليه مزيان من الجناب. صافي، وكتدخليه الفران. وملي يخرج من الفران غادا نوريكم، لان اليوم ما غنديرش الروز، غناكلو غير بالخبز. تمام، خليكم معايا من تخرج الصينية من الفران نوريها لكم. البنات طلعنا الصينية ديالنا، ها هي بهذا الشكل هذا. الدجاج حاولت انني ما نحمروش بزاف على ود باش يتكال، والحمد لله. وجات الخضرة غزاله، جا كله لذيذ، ويا سلام سلم على ريحه زيت العود كيفاش طالعه كتجي فنه. البنات ما شهيتكم، سمحوا لي اللي كتوحم تسمح ليا. بطريقة خفيفة ظريفة، كتلوحي الصينية في الفران كتهناي منها، كطلعيها معلكه بحال هاد الشكل. شوفوا الخضيره معلكه، شوفي يا سلام سلم يا سلام. ها الكبيده ديالتنا فينا هي، وهاد الدجاج ديالنا ولا معلك تحمر بواحد التحميره زوينة. الكبيده ديالتنا الثانية. وهادشي ما كان البنات، كنتمنى من الله انكم تجربوها، ساهله مهله.